واحد يحكي على صاحبه، واي واحد يحاكيك قل لي. من واحد يأذيك ويتجاوز عليك قل لي، انا اخذ حقك، لا تحاكي، بس تعال قبل قل لي اي شيء قل لي. خوش؟ وتنتبه علي، من اقول لك اضرب يسار صحيح تضرب يسار صحيح، نزل ايدك، ايدك هنا لا تنزل، تضرب يمين صحيح، ايديك بالبيت تتحرك وتروح للماي، من اوديك للماي يروحوا بالسر. من هسه لا صرت تلتزم بالنظام تصير على طول ملتزم ومنتظم. خوش؟ احنا نريدك بطل تتصرف، مو ركض تروح للماي على كيف. خوش؟ زين؟ وما نريدك تذب وسخ بالقاع، من تاكل من الشبس لا تذبه بالقاع، ذبه بالمكان بالسله، ذيك السلة مال الاوساخ. خوش؟ ذبه عافية سبع. ونريدك نظيف، ونريد ملابسك نظيفة، اول ما تروح تغسل ملابسك. زين؟ ما اريد واحد وسخ، ما اريد واحد يلوث ملابسه، جواريبك تغسلهن دول الورق كم. زين؟ صيروا صباع، صيروا ابطال. كابتن؟ لا.